دونك مساء الخير الناس الكل. اليوم الفورماسيون تاعنا باش تحكي لنا على ان اوتي اللي باش يعاوننا برشا في تحضير الدروس نتاعنا، يعاوننا زاده في يعاون تلامذتنا عن تحضير المشاريع نتاعهم. لوتي هذيا باردون اسمه وكلات. دونك شنو باش نشوفوا مع بعضنا؟ باش نشوفوا مع بعضنا شنو هاللوتي هذايا وكلات دو كوا il s'agit، كيفاش نجموا نستعملوه احنا كأساتذة والا تلامذة، كيفاش نجموا نشاركوا في وكلات، كيفاش نجموا نصنعوا مجموعات. وكلات هي معناتها تعاوننا على الكولابوراسيون ومشاركة التلاميذ الكل في عمل واحد باش نشوفوا كيفاش، وفي الأخير باش نعطيكم دي ليان اوتيل اللي تنجموا تشوفوهم من بعد إن شاء الله. فوالا دونك أنا je vais répéter le sommaire. Voilà. Donc, Fihi Waklet, c'est une plateforme gratuite qui permet de collecter, organiser, partager un contenu. On peut ajouter des vidéos, des articles, des images, des flipgrids, des tweets sous forme de bookmarks ou bien des collections. شو معناتها هذه؟ يعني هي تمكننا إن نصنع مجموعات. المجموعات هذوما نحطوا فيهم اللي نحبوا احنا. نجموا مثلا نحطوا فيهم دي باج ويب، لقينا معلومة في سور انترنت نحبوا نحتفظوا بها، نجموا نزيدوها للمجموعة متاعنا. لقينا مثلا تصاور باش يخدموا بيهم التلامذة في المشروع متاعهم. لقينا دي فيديو مهمين. احنا قبل شنو نعملوا في الوقت اللي احنا نستعملوا لو نافيغاتور؟ برشا منا نستعملوا الفافوري، مي في الفافوري ما تلقاهمش من بعد منظمين كيما تحب انت، والا مش تعمل لهم تيليشارجمون تحطهم انت على الديسك دور نتاعك، كيف من بعد مش تضطر انك تقسمهم لدي دوسي اكسيتيرا. دونك جات البلاتفورم هذه وكلات سهلت لنا الخدمه برشا. معناتها المعلومات الكل انت مش تحطهم في شكل مجموعه باش من بعد انت تستعملهم سواء في الدرس نتاعك سواء في المشروع نتاعك. دونك سواء مثلا تحب تعمل مخطط للدرس متاعك، داكور ليسون بلان، كيف زادة تنجم تستعمل وكلات. مثلا إذا تنجم تستعملهم ك ليبراري، مكتبة مش تحط فيها مثلا الدرس الأول الدرس الثاني اكسيتيرا. حتى في الكوريكولوم الجديد متاعنا كيف احنا عندنا برشا معلومات جديدة تنجم تبحث عليهم سور انترنت وبعد تالي تصنفهم المجموعات. تنجم زادة تدخل معاك أساتذة آخرين كيف هما يقوموا بعمليات البحث، والكلكم مع بعضكم تخدموا في نفس البلاتفورم في نفس المجموعة. تنجم تكون هي في شكل بورتفوليو للتلامذة. مثلا خدمنا اليوم على المشروع، كتبنا نص أو نص كسوا على الأورديناتور وإلا حتى أون لينيا. دونك نجموا هذاك نحطوه في المجموعة متاعنا. داكور تنجم تحط فيه لي ريسورس نتاعك الكل اللي تستعملهم. باهي كيفاش نجموا نصنعوا احنا حساب على وكلات؟ دونك عندنا 4 احتمالات، يا اما افيك كونت جوجل والا كونت مايكروسوفت، كيف كونت فيسبوك، وبيان تحط الايميل نتاعك. باش نشوفوا مع بعضنا. دونك نمشيو خطوه بخطوه كيفاش نجموا نعملوا حساب جديد. باهي لهنا في البار دادريس بيان سور vous allez taper www.waklet.com. سهل جدا. دونك waklet.com باش تتحل لكم الصفحة هذه أول مرة. دونك كيما أي بلاتفورم مش نمشيو لسيني أب. فوالا دونك لهنا يعطيك les 3 possibilités اللي قلت لكم عليهم، ou bien avec l'email. D'accord? Ou bien إذا كان عندك un autre email, c'est pas Gmail, par exemple un autre email, vous pouvez utiliser
تستعملوا الاحتمال الرابع. باهي أنا لهنا عندي حساب على جوجل، مش ندخل لكم عليه خاطر أنا عاملة قبل مجموعات باش تشوفوا الإكزامبل. أما انتوما دونك تنجموا تعملوا الحساب متاعكم بطريقة سهلة جدا، تعمروا لي شون كيما متسنسين، ويطلب منكم وقت اللي تعمروا لي شون باش تحطوا المجال للاهتمام متاعكم، مثلا éducation ou bien un autre domaine، وتختاروا شنو المجالات اللي من بعد مثلا تحبوا تلقاوها في تحبوا تلوجوا عليها في الوكلات. أنا حطيت éducation science par exemple. Voilà donc هذه هي الشكل الوكلات. donc vous allez trouver ici donc تلقى البروفايل متاعك، أو باش نشوفوا كيفاش نجموا نبدلوه مع بعضنا. تلقى لهنا كيما تويتر لي فولونج اللي فولور، على خاطر هي الوكلات هي بلاتفورم، دونك تلقى فيها اسد اخرين اللي انت تنجم تتبعهم وكيف كيف هما ينجموا يتبعوك. تلقى لي كوليكسيون تاعك المجموعات، مثلا انا لحد الان عملت 17 مجموعه. تلقى لي بوك ماركس، باش نشوفوهم مع بعضنا ايش معناتها بوك ماركس. هما اي حاجه انت تضيفها، صفحه ويب، فيديو، دونك هذو اللي تعمل لهم اشاره، نجم نقولوا هكا بالعربيه اشاره في النافيغاتور نتاعك. ولي جروب هما اللي نخدموا عليهم الكولابوراسيون، المشاركه. مثلا تنجم تعمل جروب مع اساتذه، تنجم تعمل جروب للتلامذه نتاعك، تنجم كل قسم تعمل له جروب، تعمل جروب مجموعه بالفصل بالقسم والا بالمشروع. انا مثلا عملت مجموعات حسب المشاريع. دكار دونك اول حاجه باش نعملوها هي للبروفايل نتاعنا. دونك لهنا انت اول حاجه كيما في التويتر بالضبط باش تختار une image de couverture. Donc أنا لهنا حطيت تلامذتي. vous pouvez la changer bien sûr، تنجموا تبدلوها في كل وقت. أو كان عندنا لهنا edit، لهنا change header image، دونك تنجم أنت تختار image de couverture، تختار image de profile باش معناتها اللي مش يلوج عليك مثلا من الأساتذة ينجم يلقاك. الاسم لهنا هذه هاجر محمدي، هذه كيما نقولوا كيما تويتر بالضبط، معناتها لو نون دوتيليزاتور. تنجم تعمل ديسكريبسيون، يعني توصف روحك في جملة، وتزيد لهنا لي ريزو سوسيو. دونك تزيد الفيسبوك متاعك، التويتر، اليوتيوب إذا كان عندك شان يوتيوب، إذا كان عندك انستغرام إكسيتيرا. داكوغ دونك هذوما لي شون تعمرهم في البروفايل متاعك. من بعد tu vas enregistrer avec save، وتنجم انت اذا كان تحب اصحابك يلقاوك tu vas donc partager share البروفايل متاعك. دونك لهنا يعطيني عدة احتمالات، يعطيني الكيو ار كود، يعطيني اللينك. نجم انا جو لو بارتاج سور فيسبوك، تويتر، جوجل كلاس روم، وان درايف. دونك لهنا نجمو جو كوبي لو ليان et je le partage dans les réseaux sociaux باش صحابي يعرفوني هكاكا وينجموا يطلعوا على المجموعات اللي انا خدمتها ويستفادوا. باش نرجعوا دونك هذا كيفاش عملنا الحساب وكيفاش نكملوا لي شون دو بروفايل. تو باش نشوفوا اش معناتها كوليكسيون. دونك لهنا كيما قاعدين تراو انا عندي مجموعات عملتهم، ثم مجموعات خاصة بي أنا وقت اللي جيت أنا نحضر للكوريكولوم الجديد. بار إكزامبل إحنا السنة دخلوا لنا الأب انفنتور، الميكروبيت إكسيتيرا. دونك لقيت روحي لازمني نعمل بحث. مثلا جيت لهنا في الكوليكسيون سميتها ميكروبيت، تو باش نوريها لكم وبعد باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش نصنعوها الميكروبيت هذه الكوليكسيون باردون. دونك باش نشوف حطيت فيها دي فيديو
اللي من بعد أنا مش نستحقهم في المشاريع متاعي. دونك كلهم يكونوا موجودين مع بعضهم، يعني ما نضطرش نسجلهم انا على الديسك دور متاعي، لا يكونوا موجودين اونلاين، نجم نشوفهم في اي وقت على اي ديفايس، على الاورديناتور متاعي، على السمارت فون كي نمشي للكوليج، في اي بلاصه نجم نشوف المجموعه متاعي، نجم نبدلها افيك ايديت، نجم جو لا بارتاج شير مع اصحابي بنفس الطريقه، داكور. نجم نزيد اضافه كونتريبيوتور، يعني اضافه نجم نزيد اساتذه معايا اللي بالنسبه للاساتذه اللي يكونوا موجودين على الوكلات، والا جوست نعطيهم ان كود. ها هو الكود، نعطيه انا الكود هذايا لزملائي باش هما يدخلوا بيه ويشوفوا المجموعه ويضيفوا لها اذا كان ثم معلومات واحده اخرى ينجموا يضيفوها. هذايا الكل تنشوفوه ستيب باي ستيب. دونك انا جوست حبيت نوريكم دو كوا il s'agit. دونك هذه مثلا المجموعه انا خدمتها وحدي، مش نجي للمجموعة اللي تلامذة خدموها، بار اكزومبل اللي هنا عندهم بروجي فواتور. فوالا، دونك بالنسبة للمجموعة التلامذة فوالا ils ont choisi une photo de couverture، وكما تشوفوا اختاروا دي فيديو دي زيماج. والحاجة الباهية انه كل تلميذ يزيد للمجموعة يتكتب له اسمه لهنا added by شكون. دونك انت من بعد تنجم انت تعمل الكرياسيون، تكون الادمينستراتور نتاع المجموعة، وتعطي الكود للتلامذة وقت اللي يجوا يزيدوا معلومات يكتبوا اساميهم. داكار، كي يكتبوا اساميهم هما مش يظهروا لك لهنا. دونك انت تنجم تعمل حتى ايفالواسيون، يعني تنجم انت تقيم تلامذتك معناتها او كور دو سيونس. لهنا هدايا سي ان سيت ويب، دونك نجم نزيد كيما قلنا فيديو، سيت ويب، ايماج. شوفوا كيفاش معناتها يبداو واضحين قدامي. داكور، وبعد نجم نستعملهم هذوما الكل. فوالا، دونك في خاطر احنا في اي مشروع كي يبداوه التلامذه يبداو بالليتاب دو لا ريشيرش بعد ما يفهموا السوجي. دونك ليتاب دو لا ريشيرش اي معلومه يلقاوها مهمه يحطوها في الوكلات، داكور، يحطوها في المجموعه نتاعهم، وبعد ما يكملوها باش يلقاوها بالطريقه هذه، وكل واحد شنو اضاف، نجم كل واحد يشوف صاحبه شنو اضاف، وبعد تالي يبداو في البرين ستورمينغ، يبداو المعلومه هذه مهمه، اي خلينا نحطوها في البروجي بتاعنا. مثلا الفيديو هذه، مثلا انا صديقي لقى فيديو انا ما لقيتهاش، دونك انا عندي الحظ اني نشوف الفيديو اللي هو اختارها ونستفاد منها. داكور، أو نعاود نوريكم شكل الكوليكسيون. داكور، تنجموا تعاودوا تنظموها، راه معناتها تنجموا تنظموا مثلا لهنا نحط لي فيديو مع بعضهم، نحط لي زيماج مع بعضهم. دونك تنجموا تبدلوا لوردر، يعني ترتيب لي زايتم نتاعكم اللي زدتوه وتشوفوهم مع بعضكم. فوالا، وتكون كولابوراتيف، معناتها التلامذة الكل يشاركوا فيه. باهي، دونك جو فو انريجستري ونشوفوا مع بعضنا ايتاب بار ايتاب كيفاش نعملوها الكوليكسيون هذه وكيفاش نزيدوا لها دي زايتم. والحاجه الباهيه انه الاضافه فيها عده طرق. انا باش نوريكم الطرق وانتم تختاروا الطريقه اللي تناسبكم. باهي، انا اليوم حبيت نعمل درسين في درس الوكلات اللي هي معناتها لا كرياسيون دو كوليكسيون، ودرس سكايبيتون. سكايبيتون هي حدث عالمي من 2014 بدا مع مايكروسوفت، كل عام يعملوا 48 ساعة كونيكسيون مع العالم الكل. المرة هذه باش تكون نهار 5 6 نوفمبر، وانا دعاكم تشاركوا فيها هذايا. دونك باش نحكيو على سكايبيتون في وسط الكوليكسيون. دونك اول حاجه نعملها مش تجيني هذه هيك سهله، بوتون خضراء create a new collection. اول حاجه مش نجي لهنا نعطيها اسم. دونك احنا باش نسميوها سكايب
بيتون. باردون. فوالا. نجم نزيد une description. Donc لهنا communiquer avec des euh, avec des autres pays dans 48 heures. دونك باش نشاركوا مع بلدان أخرى في 48 ساعة. نجم نزيد cover image. دونك كيف نجم يا إما نختارها من المكتبة متاع وكلات وإلا نجيبها أنا. أو بار إكزامبل هنا اخترنا حضرت تصويرة تحكي لنا على سكاي بيتون. فوالا. دونك هذه التصويرة متاعي نجم ديما نبدلها. هذا هي العنوان. دونك لا بتيت ديسكريبسيون. فوالا. النجم زادة الورقة متاعي ما نخليهاش هكا بيضة وإلا جرين، نجم نبدل لها الباك جراوند متاعها، نعرفوا اللي تلامذة. دونك لهنا الباك جراوند مش نختارها من البيبليوتيك. تلامذتنا يحبوا معناتها لي فوتو، يحبوا يبدلوا لي باك جراوند اكسيتيرا. عندكم لهنا دي باك جراوند باهيين برشا. فوالا جو في شوازير هذيا. Donc, on attend un tout petit peu. نستناو شوية بوي le background يطرى. فوالا هاكا بدا يظهر لنا. فوالا. Maintenant on va ajouter les items. هالكوليكسيون هالمجموعة شنو نجم نضيف لها لهنا؟ تجي لهنا في البلوس ويعطيك توت لي بوسيبيليتي. نجم تزيد بيست يو ار ال يعني باج ويب، صفحة ويب، تكست، اون فيديو يوتيوب، بوست تويتر، دي بوك ماركس اللي هما انت كما نقولوا احنا الصفحات اللي انت تحب تضيفها، دي زيماج، دي بي دي اف، عندك دي فيي على الجوجل درايف. والاضافه زاده هذه السناد زادت اللي هي الفليب جريد. يعني تلامذتك مثلا في المجموعه نتاعهم ينجموا en même temps يعملوا ان فيديو فليب جريد على الموضوع نتاعهم مثلا، داكور، ولا يعملوا دي فيدباك افيك فليب جريد. داكور. دونك فليب جريد وريت لكم قبل وموجوده الفيديو في الشين يوتيوب نتاعنا فورماسيون انسينيون. دونك مانيش باش نرجعوها. باش نجيو باغ اكزومبل باش نحب نضيف انا اش معناتها سكاي بيتون. دونك لوجنا على سكاي بيتون لهنا. سا سي اون باج ويب اللي فيها l'annonce دونك نتاع سكاي بيتون جديده واللي هي ولات اسمها مايكروسوفت جلوبال ليرنينج كونكشن، بدلوا لها اسمها السنه. دونك باش نخليكم هذه تقراوها من بعد في عقلكم بالنسبه للجماعه اللي ما شاركتش قبل. باش نزيدوها الصفحه هذه. عندي كما قلت لكم برشا طرق باش نضيفها الصفحه. الطريقه الاولى دونك باش نعمل كوبيي للادريس نتاعها. هذه هي الادريس اللي موجوده في البار ادريس. جو في كوبيي ها هنا، جو في كوبيي ونرجع للمجموعه، نجي لهنا للخانه الاولى اللي هي بيست يو ار ال ونعملها كولي. من فضلكم ثم شكون اللي حل الميكرو؟ سامحوني، شكون فاتح الميكرو وعنده برشا حس. اوكي شكرا. دونك جو ريتورن به. فوالا هاكا جات. هي الباج ويب نتاعي موجوده. جو بو لا كونسلتي ultérieurement. نجم انا حطيتها يعني هذه حتى التلامذة في المشاريع نتاعهم لقى صفحه على الانترنت اللي هي مهمه، ولكن عنده مثلا مده زمنيه معينه، عنده نص ساعه باش يعمل عمليه البحث
دونك فك نص ساعة هو ما ينجمش يقرا المعلومات الكل. كيفنا احنا زاد كي نعملوا عملية بحث حول كوريكولوم جديد ولا درس جديد، دونك باش نشوف الصفحة فيها معلومات مهمة نسجلها وبعد نرجع لها في عقلي. كيف لهنا هاكا سجلناها موجودة. دونك هذه الطريقة الأولى. نعاود الطريقة الأولى، لقيت نعمل كوبي للادريس اللي موجودة لهنا في البرد ادريس، نرجع للوكلات نتاعي للمجموعة بلوس اي جاجوت لو ليان. دونك هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية واللي أنا نحبذها هي إنك تستعمل ليكستونسيون. هذه الدبليو الصغيرة هذه اللي هي ليكستونسيون تاع وكلات اللي تزيدها للجوجل كروم نتاعك. كيفاش نزيدوها؟ ديجا هو اول ما انت تعمل الكونت نتاعك مش وقت اللي يتعدى بكم من مرحله لمرحله تثبتوا مليح، ثم مرحله يقول لك يعني مش نضيف لك ليكستونسيون للجوجل كروم باغ اكزومبل. دونك انت توافق، سينو اذا كان انت ما انتبهتش باش تجي لهنا لي 3 بوان في الجوجل كروم بلوس دوتي، ثلاث نقاط بلوس دوتي اكستنسيون بالنسبه للناس اللي ما اضفتش قبل دي زيكستنسيون. نجي لكلمه اكستنسيون كار، عندي لهنا اوفرير الكروم ويب ستور، معناتها باش نلوجوا في الويب ستور على الاكستنسيون اللي حاجتي بها، ونكتب لهنا وكلات اونتري. هاي باش تجيك هذه انا اضفتها قبل، دونك لهنا موجوده النجم توا نقيمها باهيه ولا لا. انتم باش تلقاو بوطون اجوتي، فوزالي لاجوتي، راهي مهمه على الاخر. دونك لورسك فو كليكي على اجوتي لهنا فوزالي اد يعني مش تضيفوا الاكستنسيون هذه تولي لكم لهنا مع البار دوتي اللي في الجوجل كروم، مش تولي لكم دبليو هكا صغيره. فهمنا؟ دونك نرجع توا للسكاي بيتون. به هذه الصفحه الاولى اللي سجلناها فيها لانونس نتاع سكاي بيتون الجديده. به في وسط لانونس باش تلقى ديجا هذايا اللين يهزني للباج اللي تفسر لي اكثر، اللي موجوده في صفحه مايكروسوفت كوميونيتي. هاي داكور باش تهزني للصفحه هذيا. داكور باش تلقى فيها الوقت قداش مازال لنا من النهار، مازال لنا 36 يوم، وتلقى فيها الحاجه اللي ننصحكم بها هذوما نصائح تلقى فيهم كيفاش تنجم تنظم الدرس متاعك باش تخدم سكاي بيتون. تلقى فيهم دي ستيكر اللي تنجم انت تطبعهم وتوزعهم على تلامذتك ولا تزين بيهم القسم متاعك. تلقى فيهم حتى الشهايد اللي تنجم تعطيهم من بعد لتلامذتك. دكار كيفاش تنجم تتصل بديزيكسبير والا معناتها ديزيكسبير باش يحضروا الحصه متاعك اكسيتيرا. داكور دونك لهنا باش تلقى المعلومات كيفاش تنجم تنجح في السكاي بيتون. دونك الصفحه هذه مهمه زاده. اش باش نعملوا لها؟ ما عادش باش نعمل كوبي كولي لليا، باش نمشي لك الدبليو هذه اسهل لي. جو كليك سور دبليو فوالا باش يحل لي الوكلات نتاعي. داكور اللي انا الكونت نتاعي معناتها. داكور دونك لهنا انا على خاطرني عامله مجموعات خرجهم لي. داكور ونجم انا نحط في المجموعه اللي حاجتي بها. باهي نجم نحطها في البوك ماركس المره الاولى. هايك هذه بوك ماركس سيف، وبعد نضيفها للمجموعه. دونك اذا كان انت عملت المجموعه قبل مش تو فا لونجستري في المجموعه اللي اخترتها. سينو اذا كان مازلت انت مجموعه ما عملتش المجموعه باردون تحطها في البوك ماركس. ها باش نرجعوا لها ونلقاها. دونك وين باش نلقاها؟ دونك جو في انريجستري لهنا سيف. بيان سور مانيش باش نلقاها في الكوليكسيون، ما حطيتهاش انا في الكوليكسيون في المجموعه نتاع سكايب. وين حطيتها؟ نرجع الوكلات، حطيتها لهنا في البوك ماركس. هيا داكور.
دونك انت اون فوا نزلت على دبليو مشيت بوك ماركس مش تجيك لهنا هاي. دونك مش تعمل لها توا، يا اما تخليها لهنا تحتفظ بها لهنا كيما تحب، والا دونك بيان سور البوك ماركس هذيا tu peux la supprimer tu peux l'éditer tu peux la partager، والا مش تضيفها انت للمجموعه هي add to collection. دونك نجي لهنا انا مجموعه اللي باش نحطها فيها بيان سور هي مجموعه سكايب ايتون سيف. دونك هذيك الطريقه الاولى كيفاش نضيف انا البوك ماركس اللي سجلتها. دونك باش نرجع للكوليكسيون، نرجع للسكايب ايتون. هاو ديجا هو قال لي انت اضفتي دونك تو ايتم، يعني ثم صفحتين انا زدتهم. هاي تزادت لي داكوغ. دونك يا اما نزيدها بالطريقه هذيك معناتها نمشي البوك ماركس ونضيفها، والا إيديت كما وريتكم قبل، نجي للبلوس بوك ماركس مش يطلع لي الصفحات الكل اللي أنا عينتها ومازلت ما حطيتهاش. فوالا ها هي موجودة سكاي بيتون داكور. دونك نجم نزيدها من هنا. فوالا دونك نجم نضيفها بطريقتين، يا اما نمشي البوك ماركس اد كولكشن، والا نمشي للمجموعه نتاعي افيك لو بلوس اي جو لاجوت. والنجم هذوما بيان سور كما قلت لكم نجم ننظموهم. مثلا انا نورمالمون باش نقرا هذه للنونس وبعد نمشي للي زوتي اللي باش نستعملهم. دونك نجم نجيب هذه المرتبه الاولى فوالا، وتولي لي الصفحه الثانيه في المرتبه الثانيه. باهي فوالا. دونك اضفنا دي باج ويب، نجم نضيفوا دي فيديو. اخترت لكم الفيديو اللي قمت به انا وتلامذتي عم ناول في سكايب ايتون كي شاركنا. فوالا دونك فوالا باش نخليكم تتفرجوا فيها ultérieurement. Donc qu'est-ce que je veux faire وقت اللي تلامذتك او انت لقيت فيديو مهمه، tout simplement on va copier l'URL de la vidéo ونرجع للcollection, j'ajoute sur plus et YouTube et bien sûr coller. Donc voilà هاكا جاتني الفيديو نتاعي add. فوالا هاكا الفيديو نتاعي موجوده داكوغ. دونك هنا اضفت الفيديو كيف كيف ولات موجوده في المجموعه اللي عندي. فهمنا؟ دونك وبنفس الطريقه تنجموا تزيدوا وتنجموا تضيفوا المعلومات الكل داكوغ. ها باش نجي انا مثلا لهنا شنو اللي باش نضيف لكم محتوى الباوربوينت داكوغ. دونك باش نجي je dois ouvrir mon compte. دونك انت اضفت معلومات مهمه في الجوجل درايف، نجم كيف كيف زاده تزيدوا. ولهنا هذه الباوربوينت اللي بديت لكم بها. فوالا فوالا زادت لي لهنا جو بو لا سوبريمي اي ليديتي بيان سور. وكما قلت لكم ديما تنجموا تعاودوا ترتبوا المعلومات اللي حطيتوها، تحبوا لي فيديو الاول، تحبوا التكست الاول اكسيتيرا داكور. ولهنا تنجم تختار ايزي اوردر باش يصغروا لكم لي زيكون وتنجموا هكاكا تنجموا تبدلوا اسهل. فوالا فوالا دونك هذوما لي زايتم اللي احنا نجموا نزيدوهم. باهي توا كيفاش نجموا نخدموا اون كولابوراسيون. باهي قبل باش نجم انا نخدم اون كولابوراسيون اش معناتها، يعني نشارك زملائي اذا كان انا نحب نخدم على لوسون تاعي على درسي،
أو كيفاش التلامذة نجم أنا نحضر لهم المجموعة، نحضر لهم اسم المجموعة وبعد تالي نعطيهم هما يخدموا. كيفاش هذه؟ أول حاجة لازمني هذه البرايفت هذه نبدلها بابليك. داكور؟ فوالا بوبليك باش ينجموا هما يشوفوها. باهي هذه اش معناتها enable copy؟ enable copy إذا كان أنا حطيتها on معناتها أنا الأستاذ اللي يطلع على الكوليكسيون تاعي ينجم هو يعمل منها نسخة، يعني في الكوليكسيون نتاعو ونجموا نشوفوها من بعد avec un exemple. D'accord? Donc, publish. فوالا تحصلت على المجموعة وكما تشوفوا مجموعتي فيها برشا معلومات، معلومات مهمة، فيديو نجم نزيد إيماج تكست إكسيتيرا. توجور نجم نبدل. داكور نجم شنو نعمل لها الكوليكسيون هذه امباد، يعني نجم نزيدها انا في السواق، نجم نزيدها في اذا كان عندي سيت انترنت، نجم نردها بي دي اف اذا كان نحب نطبعها. داكور نجم نحط نعمل لها نوتيفيكاسيون في التويتر. لهنا اذا كان انا عملت لها شير والا خليت دي كونتريبيوتر يعني اساتذه اخرين يخدموا بها، عملوا لها كوبي، نجم نشوف قداش من استاذ عمل لها كوبي، نجم نبدل لها نحبها برايفت نشوفها كان انا. والا اذا كان الكوليكسيون هذه مثلا فيها اخطاء او كملت بها ونحب نفرغ شويه الوكلات نتاعي جو بو دونك لا سوبريمي. لهنا كوبي اذا كان نحب ننسخها، ولهنا شير كيما قلت لكم قبيلي. دونك avec QR code avec URL je peux partager ma collection. ونجيو لتوا الكونتريبيوتر. كونتريبيوتر معناتها شكون باش يشاركني. باهي لهنا انفايت عندي احتمالين فيا نيم اور ايميل، هذايا بالنسبه للاساتذه او التلامذه اللي عندهم حساب في الوكلات. داكور دونك لهنا اذا كان واحد عنده حساب في الوكلات وتبدا تكتب له الايميل نتاعو او اسمه باش يظهر. داكور والا اذا كان انت تحب تلامذتك من غير ما يعملوا حساب مش تعطيهم الكود. داكور او باش نعملوا مثال احنا حي نعمل كوبي كود. اوكي وباش نحل الفناتر في الادج. فوالا استعملت ان اوتر نافيغاتور باش بور نو با مي ديكونيكتي من الكرام. يعني انا توا باش نلعب لعبه التلميذ. بون انا لهنا تلميذ جو دوا مي ديكونيكتي باردون الاول. دونك لهنا هذا حسابي في جو دوا مي ديكونيكتي لوك اوت. باردون بور لو روتار. متبعوا فيا؟ مفهوم لي حد الآن؟ واحد فيكم يعطيني ريمارك؟ يعطيك صحة جورا سيبها. اوكي باهي خاصة نحس روحي نحكي وحدي معناتها وقلت لهاش تتقص ليش الكونيكسيون انا نبدا نحكي وحدي. دونك توا انا تلميذ. دونك انتر كود تلميذ يعني ماهوش مطالب انه يعمل حساب على وكلات، راه ما نزيدوش عليه برشا معلومات، جوست نقول له انتر كود وباش ندخل الكود نتاع فوالا اند جوي. باهي مش نشوفوا توا شنو الفرق بين حساب التلميذ وحساب وحساب الاستاذ. او كما تشوفوا لهنا مش يطلب مني اسمي. بار اكزومبل انا مش نقول اسمي منى. داكور اند ات ما استعملتش اسمي هاجر خاطر هو موجود في الادمينستراتور. بار اكزومبل اي فوالا مش نشوف انا المجموعه هذه اللي باردون بور لو روتار. فوالا دونك جاتني المجموعه نتاعي. هيا التلميذ هكا باش يراه.
باش نشوفوا شنو هو الفرق. الفرق هو في لي تيب دانفورماسيون اللي نجم يزيدها التلميذ. دونك في البلوس لهنا ثم حاجات باش ينقصوا. تعالوا قولوا لي شنو اللي ينقص. هاي كانكم منتبهين معايا باش نعمل لكم ان بيتيت ايفالواسيون، تقولوا لي شنو اللي ينقص لهنا. فليب جريد، اليوتيوب. الجريد اي يوتيوب تري بيان. دونك هذوما والتويت هذوما نقصوا، هذوما لازمك تكون عندك حساب باش تضيفهم، ولكن احنا تلامذتنا ما همش في حاجه انهم يزيدوا تويت والا لي فيديو كيفاش يزيدوهم، يولوا يزيدوا لادريس معناتها اون فوا حط لادريس نتاع بار اكزومبل. هاو باش نعملوا مثال، مثلا حب يزيد فيديو على اليوتيوب. دونك باش نشوف ولا هيك نعطيكم مثال من دونك من الشين نتاعي توجور ديما بسكايبيتون. عملت زاده فيديو خديت فيها اراء التلامذه على تجربتهم في سكايبيتون. هاو باش نشوفوا كيفاش التلميذ ينجم يزيد هذا الفيديو هذه. دونك كيف بنفس الطريقه. دونك جو فو كوبيي ونمشي لحسابي كتلميذ باردون، ونولي نضيف اليو ار ال كيف هيك ضفت. داكوغ، اما يعني ضفت في شكل رابط هكا موجوده زاد. دونك حتى التلميذ ينجم يضيف المعلومات اللي حاجته بها. فوالا. وفي كل اضافه بيان سور مش يتقيد اسمه. باهي. دونك لهنا التلميذ ينجم افيك لو كود يضيف، ما ينجمش مثلا يفسخ معلومه ينقص معلومه، ما ينجمش هو يضيف تلامذه اخرين. دونك انا كاستاذ انا ادمينستراتور انا اللي نزيد، فهمنا؟ انا اللي نزيد شكون اللي باش يخدم على الكوليكسيون، وانا مثلا ننقص، انا معناتها جورغانيز المعلومات نتاعي، انا اللي نجم. او كما تشوفوا ان التلميذ ينجم جوست يزيد، أو ديجا اسم الأستاذ موجود. فوالا، ينجم يعاود ينظمهم. فوالا. وما تنساوش تلامذتكم ديما تقولوا بعد ما تضيف المعلومات publish and exit. دونك انتي باش تعمل المجموعة نتاعك tu vas la créer، بعد باش تعطي الكود للتلامذة، والتلامذة داكوغ. نعاود معكم كيفاش نزيدو الكود contributor، ونجي كود لهنا، يا اما الليان والا الكيو ار كود والا الكود هذا. فهمنا؟ بالنسبه للكونتريبيوتور هنا مثلا انا جو في اجوتي خاطر لي كونتريبيوتور تو بو لي تعمل لهم مانج معناتها تنظمها. دونك باش تلقى لهم اساميهم لهنا اذا كان انت دي كونتريبيوتور وتعاود تنظمها. هاو باش نثبتوا مع بعضنا من اسكو تزادت نورمالمون الفيديو. نعمل ابديت ونورمالمون نلقاو الفيديو اللي زدناها ك تلميذ ستودنت. فوالا هاكا تزادت، ويعطيني شكون اللي زادها. دونك انت تلامذة بيان سور تطلب منهم الاسم واللقب، نجم انت وقتها تعملوا ايفالواسيون. داكوغ. فوالا. باهي. شنو باش نضيف لكم؟ باش نضيف لكم حاجات اخرين اللي هما لي جروب فيسبوك اللي تنجموا نتوما تشوفوه باش تبحثوا على الاساتذه اللي تشاركوهم في سكايب ايتون. الكوميونيتي وتزيد وتلوج معناتها اسهل برشا من انك تلوج في وسط البلاتفورم مايكروسوفت. الطريقه هذه اسهل، تعمل اون انونس باش نزيدها لكم، تعمل اون انونس
قول مثلا أنا أستاذ نقري في الكوليج وإلا في المدرسة إكسيتيرا، ولو 5 مثلا لو 5 نوفمبر مثلا من الساعة 10 للساعة نص النهار مش نعمل دي سيسيون سكايب، شكون يشاركني؟ تجيك أسهل معناتها في الجروب فيسبوك يولوا يتصلوا بيك. فوالا هاكا حطيتهولكم أنا جو فو بارتاجي افيك فو سيت كوليكسيون في الآخر باش تشوفوا المعلومات منها. فوالا قبلش فوالا دونك شفنا كيفاش نضيفوا فيسبوك لي فيديو لي تكست لي باج ويب، وكما قلت لكم نجموا تضيفوهم يا اما بالادريس اللي موجوده في البارد ادريس والا افيك ليكستنسيون دبليو سافا تيتر باردون بلو فاسيل. شفنا زاد الكولابوراسيون كيفاش باهي. اذا كان انا مثلا اون كوليكسيون عجبتني ونحب نزيدها، باش نجي لهنا اول حاجه نعمل سيرش اكسبلور دي باش يعطيك دي كوليكسيون. دونك هذوما مثال لي كوليكسيون اللي موجودين سور واكلات. اذا كان تحب تلوج على حاجه معينه نجي لسيرش ونكتب احنا نلوجوا على سكاي بيتون، نكتبوا سكاي بيتون. نجم زاد تلوج، دونك هذه متاعنا احنا اللي خدمناها توا. تنجم تلوج على اشخاص، تحبوا تلوجوا عليا تمشي لسيرش بيبل وتكتبوا لي اسمي مثلا. on va voir une collection اللي فيها أو par exemple نشوفوا مع بعضنا. هذوما دونك فيهم أمثلة مثلا نتاع أستاذ كيف هكا تشوف كيفاش عمل الكوليكسيون نتاعو. ولهنا إذا كي دخلنا الكوليكسيون تنجموا تعملوا له فولو تولوا تتبعوه. كي تعمل له فولو من بعد كيف الكونتريبيوتور يولي يظهر لك وتنجم تشوف كل مرة تدخلوا للكوليكسيون نتاعو. باهي عجبتك الكوليكسيون اش تنجم تعمل؟ تنجم تعمل لها سيف. هاي سيف كوليكشن. سيف معناتها باش تضيفها انت للوكلات للحساب نتاعك. دونك اون فا انريجستري. كيف تنجم اذا كان الكوليكسيون هذه تحب زملائك يشوفوها ويستفادوا منها تنجم تعمل لها شير، وكالعاده امباد في وسط سواي والا في وسط سيت ويب والا بي دي اف. داكور دونك هذه الكوليكسيون تاع زميل. هاكا لهنا كيما تشوفوا زاد دي تويتر نجم زاد مش الكلها تسجلها، تسجل جوست حاجه برك عجبتك، ان ايتم عجبك، ان بوست تويت، اون ايماج، اون فيديو. دونك هو لهنا حطهم بريسك كلهم دي بوست تويتر. فوالا كي نرجع انا الوكلات نتاعي جو فو نمشي للبوك ماركس. فوالا هكا مش نلقاها في البوك ماركس. داكوغ هذه مش نتاعي، هذه تاع الأستاذ اللي شفناه. كيف نجم نزيدها ونجي لهنا add to collection ونزيدها لسكاي بيتون. كي نرجع للكوليكسيون تاعي دونك جو دوا trouver collection. فوالا هاي اوكي كي ننقر عليها معناتها لورسكو جي كليك مش تتحلي الكوليكسيون تاع زميلي. دونك وهذه حاجة مهمة برشا للكولابوراسيون. نزرب سي أحمد سامحني. باهي هو ديجا أنا توا قاعدة نسجل فيها الحصة تنجموا تزيدوا تشوفوها من بعد. باهي فوالا دونك هذوما هما المعلومات المهمة في الكوليكسيون. أبروبو دو وكلات نجم نعاودو نشوفو لهنا في الجروب كوليكشن. إذا كان عملنا اون كوليكسيون اون جروب يعني بعثت انت لي كود لتلامذتك مش تحصل كما قلنا على دي كوليكسيون مجموعات بالطريقة هذه. فوالا
texte, page web, image avec le nom de l'élève, اسم التلميذ اللي شارك. Voilà, j'espère bien j'ai rien oublié. Normalement هذوما هما المعلومات المهمين في الوكلات. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من معناتها من الحصة هذه. Je veux partager avec vous. جوست نثبت اللي حطيت لكم لي باج الكل. هذه تنجموا تشوفوها نتاع الزميل فيها أمثلة معناتها. هذه الباج فيسبوك الجروب فيسبوك اللي تشاركوا به باش تنجموا تعملوا ديزانونس وتستقبلوا أساتذة تخدموا معهم إن شاء الله نهار 5 و 6 نوفمبر. هذه باش تشوفوا آراء تلاميذتي في السكايب إيتون. هذه الأنونس نتاع سكايب إيتون بالنسبة ل 2019. دونك هذه دونك البريزونطاسيون اللي بديت بها أنا توا في الباوربوينت. تلقاو فيها المعلومات وسا سي لا فيديو نتاع تلاميذتي حوصلة على مشاركتنا عام ناول. وهذه بيان سور تلقاو فيها دونك الورقة الأخرانية تلقاو فيها لي بوستير لي ستيكر كل حاجة تنجموا تستعملوها في السكايب إيتون. داكور به فوالا لازمني نعمل لكم بارتاجي دونك شير دونك جو فو بارتاجي على الجروب نتاعنا. دونك جو في كوبيي باش نمشي للفيسبوك لو جروب نتاعنا فورماسيون سكايب ومش نعمل البارتاج غاديك معناتها اذا كان تحبوا تعاودوا تشوفوا الكوليكسيون باش تستفادوا منها دونك تدخلوا للفورماسيون سكايب تلقاو الكوليكسيون. وانا ندعوكم معناتها باش انتم زاده تعملوا انسكريبسيون توا سهله برشا العمليه. تعملوا اون انسكريبسيون تعملوا انسكري في الوكلات وتستعملوا راهو اوتي مهم برشا سورتو للتلامذه وقت اللي يخدموا لي بروجي نتاعهم. انا بديت نستعمل فيه السنه مع تلامذتي وبالحق معناتها تلقى المعلومات الكل لكي موجوده مع بعضها في نفس البلاصه. يعني الريشيرش نتاعك ما تضيعش. ما تبقاش تقعد تعمل في تيليشارجمون على الديسك دور. لا الكلها تلقاها لهنا وينجموا التلامذه افيك لو كود اللي عنده حتى في المنزل عنده اورديناتور عنده كونيكسيون انترنت ويحب يضيف تنجم حتى تطلب منهم يمشوا البيبلينات ويخدموا مع بعضهم افيك لور سمارت فون بالهاتف نتاعهم ينجموا يحلوا وكلات زاده وكيف يخدموا بها. معناتها سي تري تري انتريسون كوم اوتي دو كولابوراسيون دورغانيزاسيون اللي تحط فيه معلوماتك وتنجم ترجع لها معلوماتك في أي وقت تبوليديتي في أي وقت وتنجم تشوفها وتستعملها في أي وقت وبأي ديفايس موجود أورديناتور سمارت فون اللي تحب أنت. يلسوفي عندك une connexion internet وتنجم تستعملها. Voilà, donc je veux arrêter le partage, je veux arrêter l'enregistrement, le partage وباش نشوف vos questions.